عسلامة ومرحبا بكم في فيديو جديد. فيديو اليوم ان شاء الله مش يكون على كيما تشوفوا تابيتوا على جوجل وتشوفوا في قدامكم توا برايفسي بوليسي، سياسة الخصوصية. دونك هذا ان شاء الله مش يكون موضوع اليوم. كما لاحظتوا في الجوجل بلاي ستور والاي او اس زاد الميزاجور الجديدة اللي عملتها واللي بدات اوبليغاتوار. ديجا كنشوف في لي فوروم تاع ديفلوبور يديفلوبي دي زابليكاسيون موبيل انه برشا يهبطوا في الكاستيونات يقولوا علاش الابليكاسيون تاعنا معناها بدات ديزاكتيفي ديزابل بيان سيبريمي مش كومبليتمون. لكن كيف مثلا تحط ابليكاسيون بلاي ستور من بعد الادمينستراسيون بيان ليكيب اللي تخدم في الجوجل بلاي بالطبيعه تنجم ديزاكتيفيها سويفون مثلا انت ما احترمتش الريغل نمرو 1 2 بيان سور صارت موديفيكاسيون تبدل عليها. دونك بيان سور تبعث لك ميل تقول لك راهو الابليكاسيون تاعك توا ديزاكتيفي ماهيش ديسپونيبل على بلاي ستور، يلزمك تعمل ميزاجور تعاود تعمل لها ابلود من جديد. سي بدات ريسبكت التيرم هذا بيان سور اللي صارت عليه المشكله هذه سواء برايفت بوليسي او بيان تنجم تكون حاجات اخرين. دونك اذا ريسبكت يرجع يهبطوا لك على جوجل بلاي ستور. دونك كنشوفوا الموديفيكاسيون بيان سور ميزاجور جديد هي شنية اللي عملتها البلاي ستور والاي او اس، انه الفيش دو برايفت بوليسي نتاع كل ابليكاسيون دونك تصنعها بدات اوبليغاتوار ما عادش. دونك تنجم تحطها وبيان تنجم لا. كما تشوفوا معايا مثلا كي تمشيو للتابلو دو بور نتاع اللي نتاع البلاي ستور، خلينا نعطي دو اكزامبل. دونك تو تلقاو مثلا يجي دي ميساج كما كان تيب cette application a été supprimée du Google Play Store car elle ne respecte pas les règlements du programme Google Play pour les développeurs. دونك ويبعثوا لك ميل يقولوا لك دونك شنو الريزون. دونك الميزاجور الجديده اللي صارت هي مثلا في الابليكاسيون كان لاحظتوا كي تجي تعمل فيها ابلويد ابليكاسيون تلقى ريغل دي كونفيدونسياليتي مثلا ما يطلبش عليك الفيش دو برايفت بوليسي نتاع الابليكاسيون هذيك. دونك نجم تحطها دونك ماهيش اوبليغاتوار، لكن تو الميزاجور الجديده يلزمك تعمل فيشه البرايفت بوليسي. هي شنية؟ مثلا انت صنعت ابليكاسيون مثلا تاع وول بيبرز تبدل خلفيات الهاتف، يلزمك تحط في البرايفت بوليسي اللي الابليكاسيون تاعك تستخدم وبيان تطلب السيرفيس تبدل الوول بيبر باش هي هذاك الكل علاش تعملوا البلاي ستور اللي رقم كل شيء باش تحمي المستخدم. دونك هو كيفاش ينستال الابليكاسيون تاعك يعرف ان الابليكاسيون تاعك تستخدم السيرفيس مثلا نتاع الفون ديكرون. مثلا صنعت ابليكاسيون تحل الكام مثلا تنجم تاخذ تصوير وتعمل عليه موديفيكاسيون ومثلا ديزاين حاجه تزينها، يلزمك كي ديفلوبيت الابليكاسيون هذيك تعمل فيش دي برايفت بوليسي تحط فيها اللي الابليكاسيون تاعك مثلا تستعمل سيرفيس تحل الكام. بار اكزومبل الابليكاسيون تاعك تحل الجي بي اس تعرف البوزيسيون تاع اليوتيليزاتور، دونك دي اوبليغاتوار انك يلزمك تعلم المستخدم اللي هو مش يدخل بلاي ستور ويتيليشارجي الابليكاسيون تاعك يلقى اللي الابليكاسيون تاعك دونك قبل ما يتيليشارجيها دونك فوالا الابليكاسيون هذه تحل لي الجي بي اس تعرف البوزيسيون تاعي. دونك هذه عملتها باش تحمي المستخدم مش يعرف هو كيف انستال الابليكاسيون على شنو قادر. دونك جيسبر وضحت النقطه الاولى. وتوا النقطه الثانيه سوليسيون كي نقول كيفاش نعمل. دونك كيما تشوف هنا يطلبك في يو ار ال دونك يلزم عندك سيت وبيان حاجه. فما باش نعطيكم دي سوليسيون هما برشا، اني مش نعطيكم لي سوليسيون لكن مش نشرحها كيفاش تصير. تو كان تحبوا نعملوا فيديو كيفاش مثلا تصنع سيت على جوجل سايت وبيان كيفاش تجينيري برايفت بوليسي وبيان خليكم لاتر بار ديفو تحط فيه. دونك فما سوليسيون هي شنيا؟ تصنع لاتر دي برايفت بوليسي تحط فيها مثلا بليزيور سيرفيس مثلا الابليكاسيون تاعك دونك ديستيني لاكثر من 13 دونك مش تحط عليه اللي هي مش لي زونفون. الابليكاسيون تاعك تستعمل لي زاتس دي ادموب لازم تحط. الابليكاسيون تاعك تستعمل جوجل اناليتيك في احصائيات لازم تحطها تمنسيونيهم. الابليكاسيون تاعك تحل الكام تلوكالي تحل الجي بي اس تاكتيفي. دونك بليزيور سيرفيس تولي تحطهم في الفيش برايفت بوليسي. دونك انت مش تمشي لجوجل فما بليزيور دونك سيت يجينيريك برايفت بوليسي اللي انت بعد مش موديفيه. فما اب برايفت بوليسي جينيريتور، فما فري برايفت بوليسي.
باش نعطيكم حل انك تمشي لجوجل وتنزل تحط جوجل سايتس بلاتفورم صنعتها جوجل تصنع بها باج على سيرفرات جوجل. دونك ماكش تقع معنا، ما عادش باش تستحق تصنع معناها تصنع سيت ومش تاخذ معناها يو ار ال وتبرجي وكل شيء باش تحط الفيش نتاعك. دونك على سيرفرات جوجل باش تصنع سيت وتحط فيه ديسكريبسيون كامله برايفت بوليسي. دونك مثلا تحط فيها برشا حاجات ستاندرد باش تستعمل اليو ار ال هذاك اللي مش تصنعه تحطه لي زابليكاسيون تاعك. ما تقعدش كل ابليكاسيون تصنع لها البرايفت بوليسي نتاعها مش تولي معناها تاخذ بليزيور طون، لكن ما يشغل وكمان تنجم تستعمل هذه بار ديفو وتحطها لي ار نتاعها مع لي زابليكاسيون تاعك الكل. دونك فهمنا تو ان شاء الله بعد الفيديو هذايا شنو البرايفت بوليسي والميزاجور عملتها جوجل وعلاش تو لي زابليكاسيون بداو برشا ديزاكتيفي ويتنحاو من البلاي ستور. فهمنا علاش وعطيتكم السوليسيون. كما قلت لكم فما جوجل سايتس، اذا تحب نعملوا فيديو نوريك كيفاش تصنعوا دوكيمون وتحطوا عليه سيرفرات جوجل. دونك من لي كومونتير نتاعكم تو نعرف سي عندكم موضوع اخر يخص لي زابليكاسيون موبيل. دونك تعرفوا تعملوا مثلا سيت على جوجل سايتس تحب تشوفوا حاجه اخرى، دونك نجموا تخليوا في الكومنتير. دونك انتوما ليكم ان شاء الله الشوا. جيسبر استفدتوا من فيديو اليوم. اذا حقيقة استفدت من حلقة اليوم ما تبخلش علينا باش عجب الفيديو ومشاركة الفيديو مع اصدقائك، وما تنساش اذا هذه اول مرة تتفرج في فيديوهاتنا باش تنضم الى قناتنا. ما عليك انزل على الضغط على نسيت اسمه الاشتراك في القناة، وكما قلت لك باش تصلك نوتيفيكاسيون على الفيديو ان شاء الله القادم، سواء باش نعملوا فيه كيفاش نصنعوا دوكيمون على جوجل سايت نحطوه على السيرفر، وبيان على فكرة تحب انت تنجم تبروبوزي تحطها في كومنتير سواء على الشان يوتيوب بيان على الباج فيسبوك. دونك ان شاء الله وصلنا مع نهاية الفيديو. ما بقى لي كنقول لكم على البروشين فون، وان شاء الله ملتقانا حلقة قادمة.